عليكم يا مصريين، مش قادرين تبطلوا تعملوا للخرا سعر. اي حد كده لا يسكر تعملوا له سعر ليه؟ مش فاهم ليه. ايه بتاع الخرش بتاع شويه الجماعات ده؟ ايش هيودي وايش هيروح وايش هيعمل، وعمالين تنفخوا فيه لما هيطرقع، والدنيا كلها بتاخد كلامكم على انه حمله. يا جدعان يا جدعان، ده هفق، دول شويه رعاع، عليا النعمه شويه رعاع. ايه هو ده؟ ده بس دي فصيله واحده، مش كتيبه ولا لواء، فصيله واحده تخلص على الشويه دول. انتوا بس فاهمين غلط. بلاش تنفخوا في الناس كده اللي ملهاش تمن، الناس اللي هم اساسهم اعداء الدين، اللي هم اساسهم مزروعين في وسطينا من الجماعه بتوع